الله يمسيك بأنوار جهنم. ألو ألو يا معلم. سمع يا ابن الشرموطة. وين كان كلكن؟ وين كان كلكن؟ أنا معي صهريج طلع فيه على الكرداحة، ممكن توفروا لي طريق حماية؟ ألو وين كلكن؟ وين كان كلكن؟ وين كان؟ يا معلم حطوا على الديك ولا حمار. عندي أنا كلام حلو. يا بشر جن جنونك والعمى بعيونك، يا بشار جن جنونك ويلعنك ويلعن عيونك، ويا بشار جن جنونك. والله بنعمة عم بيفيدونا، عم بيفيدونا. ويا بشار جن جنونك العمى بعيونك، العمى بعيون حافظ وعيونك. اوف طلعوا غنية كمان حلو كمان. يا بشر جن جنونك والعمى بعيونك، والعرعر بدو ينيكك يا بشار. يا زلمة كل شي تخيلته الا انه العرعور بعصقهم لهالدرجة، جد عن جد يعني ما تخيلت انه العرعور بعصقهم لهالدرجة. يا زلمة قديش انتم مبعوثين منه لهالعرعور؟ قديش يعني مثلا بعصقهم العرعور؟ الله يطول بعمره، الله يطول بعمرك يا شيخ العرعور. جد بعصقهم، بعصكن كلكن كلكن. هو عم يشرب المتي بعصكم كلكن كلكن. هيدا دليل، هيدا دليل انكم مبعوثين من الشيخ العرعور وحتى من الشيخ القرضاوي. بعصكم كلكن كلكن. ان شاء الله يكونوا بعثوا بطاقة كمان. ما بعثوا لبطاقة، وبطاقة مبعث منو للعرعور والقرضاوي. تن تررن تررن. والعرعور بقى مأخرة بشار الفرفور. تن تررن تررن تررن. والعرعور بقى مأخرة بشار الفرفور. تن تررن تررن. عنا هم مؤلفين ما شاء الله، دغري على السريع. اعطونا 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 القشوش لحتى نحط لهم اياها. والعرعور انتم ملاحظين يعني هو شو؟ هات نسكر التليفون اول شيء.